شكون اللي قتل الدكتور مراد الصغير؟ السيد ما كان كيعاني بحتى شي مرض، الصحه ديالو كانت جيده، هو كان عنده مشاكل مع الدوله المغربيه. الدوله المغربيه اللي فيها شي اشخاص ولا شخصيات كيقول لك داك الشيء اللي وقع للدكتور مراد الصغير ماشي عادي. العائله ديال الدكتور مراد الصغير كتقول لك هذا الشيء اللي وقع له ماشي عادي، حتى واحد الطرف من البوليس كيقول لك هذا الشيء اللي وقع للدكتور مراد الصغير ماشي عادي. الدكتور مراد الصغير كان وطني وما عمره في حياته انتقد الملك، ولكن كان في واحد بعض الاحيان كان كينتقد بشده ديك الناس الفوق اللي كيتحكموا في المغرب، ديك الناس اللي كانوا قبل في الحاشيه الملك وما بقاوش في ديك الحاشيه. القضاء المغربي والشرطه المغربيه بداو كيضيقوا على الدكتور مراد الصغير. هو كان واحد الوقت جا وشرحها في واحد التدوينه ديال فيسبوك، ديك التدوينه اللي دابا عقلوا مزيان طارت ما بقاتش، انا غادي نرجع لها، ولكن ديك التدوينه انا عندي، واخا الحساب فيسبوك ديال الدكتور ما بقاش، انا بقات عندي التدوينه ديال شوتنبير ديال 2023. دونك كتقول تم اختطافي في حوالي الساعه 5:30 من مقهى اندلسيه هيل مدينه طنجه في 26 ماي ديال هذا العام من طرف 4 اشخاص بالزي المدني. قال لك انا كنت اتواجد هناك مع امي مع الوالده ديالو، وجاو هاد الناس وهزوه وداوه وسمحوا في الوالده ديالو. قال لك الوالده ديالو عندها 81 سنه، وقال لك خلاوه عنده ما عرفتش 6 سوايع ولا 7 سوايع وطلقوه وسلموا له واحد الاستدعاء. قالوا له خصك تمشي للشرطه ديال وجده، وما قالولوش ما بلغولوش بانه ممنوع من مغادره الوطن. قال الدكتور وهذه حاجه مهمه بزاف، قال هنا كانت الرساله، عطاوه واحد الرساله، وصلوا له واحد الرساله. هادو البوليس ديال طنجه كيقولوا له بحال اللي خططنا اللي خصك تسبو هو الملك وماشي حنا ما تسبناش، ولا حنا غادي نستهدفوا الوالده ديالك، حنا غادي ندخلوا في الوالده ديالك. السيده عندها 81 سنه، يجوا البوليس اعتقلوه داواه عطاوه. قال لك واحد بلغوا له واحد الاستدعاء خصو يمشي لوجده، سول واحد المحامي في وجده، هذا المحامي ديالو في وجده مشى عند الشرطه ديال وجده قالوا له ما كاين حتى شي شكايه هنا اسم مراد الصغير. ايوا ما كاينش شكايه، السيد بقى في طنجه، اش غادي يمشي لوجده؟ ما كاينش شكايه، واخا عنده هو شي ورقه ديال استدعاء، الشرطه ديال وجده كتقول له المحامي ديالو ما كاينش استدعاء اسم مراد الصغير. قال لك في 15 شتنبر كان هو في مطار بوخالف عنده واحد الخدمه في فرنسا، وملي وصل عند البوليس علموه بانه ممنوع من مغادره تراب الوطن. ايوا شدوه، جا واحد الناس بديك الزي المهني بوليس وداوه في واحد الطوموبيل حتى ولايه الامن طنجه، وسلموه عاود واحد الاستدعاء. قال له خصك لابد تمشي لوجده وطلقوه. وهنا هذا المره بقى مع البوليس شي 3 سوايع باش غيسلموا له واحد الاستدعاء. قالوا له ديال الشرطه ديال وجده اللي قال له المحامي ديالو هو في وجده، قال له ما كاين حتى شي استدعاء. انا مشيت ولايه الامن وسولت، قال لك ما عندنا حتى شي استدعاء باسم الدكتور مراد الصغير ولا مواطن مراد الصغير. ايوا عاود كيقول لك نهار 17 شتنبر مشيت لوجده، ولكن لا غدا 18 شتنبر في 8 الصباح دقوا في الباب ديال الغرفه ديالو في الاوتيل ايبيس ديال وجده. فتح الباب ولقى واحد بوليس حتى هما بالزي المدني، وداوه لولايه الامن وحطوه في ديك مكتب الجرائم الالكترونيه باش يحققوا معاه. ملي كان كيهضر مع ديك الشرطي قال له واش التهمه باش جبتوني من طنجه حتى لوجده وما خليتونيش نغادر التراب الوطني؟ واش هو ديك البوليسي قال له التهمه اللي عندك انت اللي ملصقه لك هي تهديد الامن الداخلي للوطن وتحريض المغاربه على اسقاط الملكيه. فوقاش فين مكتوب هذا الشيء هذا؟ فين قلت انا هذا الشيء هذا؟ قال له ما عندي حتى شي علاقه بهذا الشيء هذا. وقالوا له شوف لا غدا غادي نقدموك لوكيل الملك في حاله صراحه، ولا غدا 19 شتنبر في 9:30 داوه عند وكيل الملك ومشى مع المحامي ديالو. وملي جا عند وكيل الملك قال لك انا نكرت تماما ديك التهم الملفقه ضدي، فيسبوك ديالي هو محلول، تقدروا تدخلوا له، الفيديو ديالي هما كاينين، التهم هذوك كتلصقوا ليا. شنو العلاقه انا عندي مع التهم؟ فات واحد الوقت وديك وكيل الملك قال له غتصبر واحد شويه، وستنى واحد 15 ديال الدقائق ودخلوا عنده المكتب. كان بوحدو ما كانش مع المحامي ديالو، المحامي ديالو هبط ما بقاش العجابه. وديك الساعات وكيل الملك ديال وجده قال له علاش كتلبس انت اللباس ديال العسكر؟ وجاوبو مراد الصغير، جاوب وكيل الملك قال له علاش انا
انا كنبغي هذا اللباس ديال العسكر. قال له انا وطني وكنحب انا هذا اللباس ديال العسكر وفين المشكله. وكيل الملك ما جاوبوش، قال لك رجع للمكان ديالو، بقى 4 سوايع وجا واحد الشرطي بالزي المدني ورجعوا لديك مكتب مكافحه الجرائم الالكترونيه. هذيك الساعات قال له ديك البوليسي ديال مكتب مكافحه الجرائم الالكترونيه وكيل الملك ديال وجده قرر تعميق البحث في هذا الملف. اش من البحث؟ اش من الملف؟ ولكن قبل ما يخليوه يرجع بحال طنجه، جات ديك الشرطه ديال وجده وسلبت له واحد الاستدعاء اخر. قالوا له خصك تمشي للشرطه القضائيه ديال الدار البيضاء. الشرطه القضائيه ديال الدار البيضاء علاش؟ خصك تمشي للشرطه القضائيه ديال الدار البيضاء. قال لك لا، غدا هو كيوجد راسو باش يمشي بحال الدار البيضاء، ومع 11 و 29 دقيقه صونا التليفون ديالو، ما عندهم التليفون ديالو. وقال لك جا واحد السيد قدم راسو، قال له حنا الشرطه من ولايه الامن طنجه، اجي عندنا. كيفاش؟ انا كنت في طنجه، ديتوني لوجده، من وجده قلتوا لي خصك تمشي للدار البيضاء، ودابا كتقولوا لي خصك تمشي تشوف ولايه الامن في طنجه. شنو واقع هنا؟ دابا هو كيعاود ديك النقاش اللي وقع له مع ديك البوليسي اللي عيط له في التليفون. ايوا قال ديك البوليسي، قال له شكون؟ قال له حنا بوليس. قال له فين نتوما؟ قال له حنا في واحد المقهى بساحه الامم. وقال له فين نتوما بالضبط؟ وجاوبوا ديك البوليسي قال لك ضاحكا، قال لك حنا ما عارفينش فين حنا بغاديين وحنا كننتظروك. فاتت واحد 30 دقيقه عاود عيطوا له. ملي عيطوا له قال لهم سمحوا لي انا عندي واحد استدعاء، خصني نمشي غدا للضابطه القضائيه في الدار البيضاء. اشنو جاوبوه؟ ديك البوليس اللي كيقولوا هما من بغاديين، هما من ولايه الامن طنجه، حتى انا بدي ما فهمتش، اللي حتى هو مسكين ما فهمش وانا بدي ما فهمت. البوليس ديال ولايه الامن طنجه كيقولوا له حنا بغانيين. ودونك جاوبوا هذا البوليسي قال لك لا لا لا، شوف ماشي في حاجه تمشي دابا للدار البيضاء، لان تم الغاء حضوركم غدا في الشرطه القضائيه ديال الدار البيضاء البين بي جي. وجاوبوا قال لهم سمحوا لي انا بغيت نمشي لولايه الامن. فين ولايه الامن؟ انا ما مشيتش، انا واحد القهوه مع واحد البوليس ما كنعرفهمش، كيقولوا لي حنا بوليس ولكن بغانيين. فات واحد الوقت هما عاود عيطوا له قالوا له تعطلتي علينا، علاش ما جيتيش؟ هادو ديك الناس اللي كيقدموا راسهم هما بوليس بغانيين. هذيك الساعه قالوا له لا لا، غادي تجي عندنا في ولايه الامن ديال طنجه وما تمشيش غدا ديك مكتب ديال الشرطه القضائيه في الدار البيضاء. وهنا فين كيكمل الدكتور مراد الصغير التدوينه ديالو، كيقول لك انا شكيت في الناس هادو كيعيطوا لي في التليفون، حنا بوليس في اداره الامن، حنا بغانيين، ما تمشيش للدار البيضاء. صافي لغاو ديك الاستدعاء اللي كانت الفرقه الوطنيه ديال الشرطه القضائيه ديال الدار البيضاء اللي الرئيس ديالها شكون هو؟ محمد تخيسي، هو ديك الثاني ديال سيد ربي ديال البوليس، استغفر الله، عبد اللطيف الحموجي. هو كمل ديك التدوينه ديالو قال لا تسناو انا غادي نحكي لكم شنو وقع. ومن ديك الوقت حتى جبنا الخبر به بانه توفى في 12 نوفمبر 2023 هذا العام. دونك انا كنبعث ليه هو هذه التدوينه، وكنت انا نشرتها عندي في فيسبوك وفي تويتر. دابا هذه التدوينه ما بقاتش، طيروا على الحساب ديالو، حنا غنوصلوا ديك الحساب ديالو في ديك شبكه التواصل الاجتماعي كاملين نخبروا، ما حتى شي واحد.